وبخطوات بسيطة راح أشرح الستروك ستايل من برنامج أدوبي فوتوشوب 2021. وبما أنه أنا مسوي ستايل قديم مثل ما تشوفون هاي التدريجة اللونية وأريد أمسحها حتى نطبق الستايل الجديد، نروح من قائمة لاير ونضغط كليك رايت ونضغط كلير لاير ستايل أو نمسح الستايل حتى نرجع للأصل. وهسه حتى نرجع نطبق الستايل على اللاير، كل اللي علينا نروح من قائمة لاير مرة ثانية ونضغط على اللاير اللي نريد نسوي عليه التأثير، ونروح على blending option راح تطلع لنا لوحة، ومن هاي اللوحة نختار ستروك. وبعد ما اختاريت الستروك راح تطلع عندي الستايل اللي كنت انا مسويه قبل، وحتى ارست هذا الستايل اقول ريسيت تو ديفولت راح ترجع عندي الاعدادات الافتراضيه حتى اقدر ابني الستايل مالتي واشوفه بهذا المربع. وهسه راح اشرح بعض الاعدادات الخاصه بالستروك ومن ضمنها السايز، وراح اكتب 10 حتى اقدر اشوفه لانه التصميم حجمه كبير. وبعدها اختار اللون اللي يتناسب ويا التصميم مالتي، سواء ازرق او احمر او اي لون انا اريد اكمل بيه التصميم مالتي او اكمل بيه تكست. ورا ما اختارينا اللون بهالشكل راح نجي نشوف السايز اذا زيدناه وين راح يميل. اذا مال للداخل يعني راح يكون البوزيشن مالته بالداخل اللي هو انسايد، مثل ما تشوفون دا زيد شوي شوي بس حتى اوضح انه هذا داخلي او البوزيشن مالته داخلي. اذا راح ارجع واقول له اوتسايد راح يتغير البوزيشن مالته للخارج. بعد ما شفت انه تأثير الاوتسايد بهالشكل راح ارجع اقلله واختار البوزيشن الثالث اللي هو سنتر، ونشوف شلون راح يكون التأثير اذا زيدت الحجم مالته بهالشكل، وراح يكون التأثير مالته على الداخل والخارج بالتساوي. ولذلك احنا نريد هذا التأثير راح نروح نغيره الى الاوتسايد، وحتى نسوي البلند مالته والمود مالته شفاف نختار اوفرلي. اما بالنسبه للبلند مود راح اشرحها بدرس واحد لانه بيها شرح كلش هوايه. وهسه بعد ما اختاريت الاوفرلي بس حتى يكون الستايل شفاف راح اروح اسوي زوم عليه ونشوف شلون راح يكون شفاف على الصوره. اخر شيء باعدادات ستايل الستروك هو التايب فول او المحتوى مالته، سواء كان كلر او كان تدريجه لونيه او كان باترن. مبدئيا راح نرجع البليند مود الى نورمال بس حتى نشوف شلون راح يكون تاثير التدريجه اللونيه. اذا اختارينا تايب فول تدريجه لونيه راح تطلع لنا الاوبشنات مال التدريجات اللونيه، وهنا هاي راح يكون لها درس واحد. اما اذا اختارينا الباترن راح تطلع لنا باترنات جاهزه او راح تطلع لنا صور جاهزه نقدر نستخدمها. هاي الفوتوشوب هو موفر لنا اياها، وهمينا راح اسوي لها درس موحدها شلون نقدر نصنعهن وشلون نقدر نضيف باترنات جاهزه لادوبي فوتوشوب. وهسه راح ارجع اسوي ريسيت تو ديفولت او ارجع الاعدادات الافتراضيه، لانه اللي هنا خلصت كل الاعدادات، والتقيكم بالدرس الجاي.